السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. كل بنات واش راكم؟ لاباس الحمد لله يا ربي. اليوم جبت لكم بعض من مشترياتي، مع راه قرب شهر رمضان الكريم، لازم علينا نقوموا ببعض التنظيفات. تفضلوا معايا شوفوا الاشياء اللي شريتها، ان شاء الله تكون تعجبكم. تفضلوا شوفوا معايا. هذا صانيبو عجبني وريحته زكية، عجبني شريته، مليح هذا للمرحاض وللدوش تاع مليح. وشريت اشياء اخرى كذلك دوك نوريها لكم. عجبوني هاد المنظمات، انا déjà سبق ليا وكنت شريتهم، عاملتهم في الثلاجة، ومن بعد نوريكم كيفاه عاملتهم في الثلاجة. شريت كذلك هذا الغراف، عجبني فيه الكيسان اللي عندها الاطفال ولا تاع ملاح هادو للاطفال. شريت كذلك هاد السلات عجبوني، هاد السلات عجبوني، تعمليهم للفواكه. راكم تشوفوا معايا. شريت اثنين. شريت كذلك هاد السلات تاع الخبز، ديري فيهم الخبز، عجبوني جايين شابين. شريت كذلك هادي سله ديري فيها البيض ولا تعمليها كذلك للخبز. شريت ثانيك نوري خواتاتي معايا، نتمنى تعجبكم الاشياء اللي شريتها. شريت هاد المنظم تاع المغارف، عجبني شريته هذا منظم تاع المغارف، وعجبني خصوصا عجبني هاد الغلاف، هاد الغلاف اللي جاي كيما هكا عجبني. مغارف الحشرات ولا راكم عارفين اللي لازم يكون المغارف نقيين اللي ناكلو بيهم، ما تكونش قايستهم الحشرات. عجبني كذلك هاد تاع اللي يغسلوا به اليدين، عندي déjà واحد كبير من بعد نوريه لكم ان شاء الله في الايام القادمة. عجبني هذا جاي ظريف صغير. عجبوني تانيك هادو، عجبوني شريت منهم وتشوفوا عجبوني. شريت كذلك هاد السكريات جايين صغار مقادين عجبوني. شريت كذلك تاع السرابت، عجبني. راكم تشوفوا عادة راهم بغبرتهم عادة ما غسلتهمش. شريت كذلك تانيك خواتاتي تفضلوا، هادو كانوا عندي انا، هادي تاع الليمون، وهادي عملتها راكم تشوفوا فيها déjà راهي معمره، عملتها للخل ال vinaigrette. شريت ايضا هادو كبار عجبوني، تعمليهم الشيكولا ولا مايونيز. كذلك شريت هاد الصفايات. وهذا هو خواتاتي، هذا الجزء الاول اللي وريته لكم في الاواني. ان شاء الله نوريكم الجزء الثاني اللي شريته، والى اللقاء، مع السلامة.